اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيان، صحتكم مزيانه وبخير وعلى خير. سمحوا لي بزاف على الغيبه، عارفه راسي غبرت، ولكن ان شاء الله في هذا الفيديو غتعرفوا كلشي بالتفاصيل. قبل ما نبداو، اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي واول مره كتعرفوا عليا، غنخلي لكم الانستغرام ديالي هنايا، واشتركوا معايا في القناه باش هكذا تبقاو تشوفوا كاع الفيديوهات الجديده ديالي، وضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم تنبيه فوق ما نحط فيديو جديده. دونك في هذا الفيديو كيف ما شفتوا في العنوان غادي نديروا اسئله واجوبه. كنتو بزاف صراحه اللي طلبتوا مني هذا الفيديو، ولكن ما كنتش بغيت نديرو حتى هكذا نجمعوا شويه، تكبر العائله واحد شويه باش هكذا تكون يعني نجمع اكثر. دونك درت واحد لا ستوري في الانستغرام كيف كتشوفوا هنايا، وقلت لكم بوزي موا ان كيسيون. كانوا تبارك الله مجموعه من الاسئله، دابا ان شاء الله غادي نجاوبكم عليها. كاينين بزاف تاع الاسئله اللي تكرروا، وكاينين اسئله اخرين اللي جاوني مهمين وزوينين يقدروا يفيدوكم. قلت علاش لا ما نشاركش معكم كلشي هنايا في يوتيوب. دونك بسم الله على بركه الله، نبداو باول سؤال. دونك اول سؤال من عند سميره. واحد الحاجه ما غاديش نقول السميه كامله، حيت كاين اللي ما غاديش يبغي بحال هكذا تسمع السميه ديالو ولا شي حاجه، دونك غادي نقول واحد الجزء منها. دونك قلنا اول سؤال من عند سميره، قالت لي شحال في عمرك؟ I love you. I love you too سميره. عندي 23 ونص. انا من مواليد 1997، يعني تقريبا في عمري 24، ولكن في الاخر تاع السنه يعني في شهر 9، دونك 23 ونص، باقي صغيره. ثاني سؤال من عند خديجه، قالت لي لا طاي ديالك غزاله تبارك الله عليك، بغيت نسولك لو بوا والطول ديالك شحال؟ دونك انا لو بوا ديالي 57 كيلو، والطول ديالي متر و 68. كنلبس سمول 36. نتمنى نكون جاوبتك على السؤال ديالك. مجدولينا قالت لي كتحمقيني، بغيت نسولك شنو كتقراي؟ الوغ صراحه هذا السؤال هذا كيجيني بزاف. بالنسبه للقرايه ديالي انا كنقرا سياحه، سنه 5 في لافاك بالعربيه. بالنسبه للفتيات العربيات اللي ثقافتهم ليست فرنسيه، كنقرا سنه ثانيه في الماجستير، ثقافه وتراث والسياحه المستدامه. شكرا مجدولي، انت كتحمقيني. بغيت كذلك نوضح واحد النقطه من هذا المنبر هذا. كاينين الناس كيسولوني كيفاش حتى قريتي هذا الماستر، حيت هو ماستر سبيسياليزي ماشي بحال لي ماستر الاخرين يعني فوندامونتو. دونك انايا مورا الباك ديالي قريت عامين في ليستيا، خديت الدبلوم ديال لا جيستيون اوتيليير. من بعد دفعت لافاك باش دوزت اون ليسونس بروفيسيونيل في لانجينيوري دو توريزم، يعني الهندسه السياحيه. عاد من بعد كان عندي بوسيبيليتي باش نكمل وندير الماستر ديالي في السياحه. بالنسبه لشكون اللي كيتقبل بالنسبه لشكون اللي كيتقبل في هذا الماستر وشكون اللي عنده البوسيبيليتي باش يقراه، هما الناس اللي عندهم الاجازه في الادب الفرنسي او الادب الانجليزي، لي لونغ اترونجير بصفه عامه، وكذلك الناس اللي قارين السياحه، يعني سوا في ليسونس ديالهم. المهم اي حاجه عندها علاقه بالسياحه كتمكن لك انه تكون عندك بوسيبيليتي باش دير هذا الماستر هذا. تيكون اونتروتيان، كتكون لا بري سيليكسيون بعدا من لو سيت، كتدخل لي دوني ديالك. خصكم دائما تردوا البال امتى كيكون لا بري سيليكسيون، امتى كيخرج كونكور باردون. عاد ديك الساعه تيكون واحد لونتروتيان اكري، ابري تيكون لورال. حاجه اخرى عاوتاني خصها تكون، هو انه لي ديبلوم اللي عندك قبل الماستر ما خصهمش يكونوا بريفي، يعني خاصك تكون قاريهم في مدارس حكوميه بوبليك، يعني ما تكونش شي مدرسه بريفي. فوالا، جيسبر نكون فدتكم بهاد الشيء هذا، لانه صراحه بزاف منكم اللي كيسولوني على هذا الشيء، ويلا جا الفرصه باش نوضح لكم داكشي مزيان. السؤال التالي هو منين كتجيبي فلوس باش كتصرفي؟ الحمد لله عندي عائلتي، الله يخليهم ليا. كنجيب من عندهم الفلوس، وكذلك واحد شويه انديبوندونت، يعني كنعول على راسي. سولوني كذلك الناس بزاف فاش خدامه، واش خدامه. دونك وي، يعني كنخدم في ليفينمونسيال، يعني ماشي دائما، مره فاش كنخدم ليفينمونسيال بعدا راه جمع بزاف تاع الحوايج. مره موديلين، يعني كنكون موديل عارضه ازياء. بارفوا في لي شوتين لي ديفيلي غتكونوا ديجا شفتوا شحال من حاجه بحال هكا في الانستغرام. ثاني حاجه ليفينمونسيال كنخدم اون طون كوتيس ولا شاف دي زوت في بزاف تاع لي زيفينمون في
المغرب كامل ماشي غير مراكش. و فوالا دونك هادشي هذا بغيت نقول هو ليفينمونسيال فيه الفلوس، وي فيه الفلوس، ولكن ماشي شي حاجه اللي دايمه. ولكن بالنسبه لشي شخص اللي هو كيقرا حاجه مزيانه، حيتاش كتخلي لك واحد الوقت فين تخدم او ميم طون كيكون عندك الوقت فين تقرا. سي صا. السؤال التالي، واش انتي في علاقه؟ شنو هي مواصفات فارس احلامك؟ جري الضحك. شنو هي مواصفات فارس احلامي؟ صراحه ما عنديش شي مواصفات بالضبط، ولكن الشخص اللي ارتاح له القلب صافي مرحبا. ندوزو لكيستيون اخرى. Est-ce que tu comptes toujours terminer ta vie au Maroc؟ هو الصراحه انا ما عنديش شي مشكله انني نكمل حياتي في المغرب، يعني بلادي كاين عائلتي كلشي قريب ليا، ما غادي نتغربش. ولكن الا جات فرصه باش انني نمشي لشي بلاد واحده اخرى، فانا انسان عزيز على الاكتشاف، غادي يعجبني نمشي باش نكتشف. ولكن هادشي ما كيعنيش انه زعما نبقى تما دايما حياتي كلها، لا. مهم هاد السؤال هذا صراحه خاصو شحال باش نجاوب عليه، ولكن جو بونس كو فهمتوا شنو المعنى. المعنى هو انه انا ما سوي با كونتر انني نعيش هنا في المغرب، و جو سوي با كونتر انني نسافر لشي بلاد نكتشفها نعيش فيها حتى هي واحد المده، علاش لا. السؤال الاخر، كيفاش جاتك الفكره ديري قناه في يوتيوب؟ كيفاش جاتني الفكره ندير قناه في يوتيوب؟ صراحه انا كنت صافي لونطون صراحه منين وانا صغيره، يعني قبل ما ناخذ حتى الباك ديالي كنت كنتفرج في دي يوتيوبرز امريكان، وكان كيعجبني الطريقه باش كيشاركوا حياتهم، كيشاركوا ما عرفت كيفاش نشرح لكم. المهم كيشاركوا البوزيتيف فايبس، يعني صراحه تاثرت بهم. كنت بديت واحد الوقت كنت درت واحد لاشين في يوتيوب، وكنت مازال ما كنفهمش في اليوتيوب فريمون. دونك كنت حطيت شي فيديو ماشي ديال القناه ديالي، وكنت مشات لي لاشين الوغ كنت انا حاطه نورمالمون دي فيديو اخرين ديالي، وبسبب حقوق الطبع والنشر مشات لي لاشين وانقطعت ديك المده كامله، يعني من عند الباك ديالي حتى مؤخرا فاش رجعت عاد باش عاوتاني بديت داكشي على حقه وطريقه. مازال ما جاوبتكمش على السؤال. سي كو انا كيعجبني حتى انا نشارك شي حويجات زوينين معكم، نعطيكم طاقه ايجابيه، نشارك معكم شي حوايج زوينين، شي حوايج نفعوني، نبغيكم حتى نتوما تستافدوا منهم، كذلك تجارب، علاش لا. فوالا، حتى الا كان شي غلط طحت فيه انا ما تطيحوش فيه نتوما. شنو السؤال الاخر؟ شنو كيخليك تكوني موتيفيتد؟ وينو شكون بعدا؟ هادي ناديه. شكرا ناديه بعدا على هذا السؤال حيتاش مهم بزاف. اللي كيخليني نكون موتيفي هو لي روتور زوينين، الميساجات زوينين اللي كيجيوني من عندكم، لي كومونتير زوينين. ملي كنشوف مثلا شي فيديو تعذبت عليه وفيه كونتوني زوين ولقى الاعجاب تاعكم، و جاوني دي روتور، جاوني ردود زوينه، هادشي كيموتيفيني باش نعاود نزيد نعطي. دوز السؤال اخر. فين غبرتي؟ علاش غبرتي على يوتيوب؟ علاش غبرتي في يوتيوب؟ المهم بزاف تاع الاسئله. عرفتي هذا السؤال هو اكثر سؤال تعاود لي انني فريمون تعطلت. دابا غادي ندوزو المعقول. اول حاجه بعدا قبل هي القرايه، راكم عارفين دابا السنه الثانيه، يعني قربت نسالي مع السوتنانس، قربات و لي بروجي وداكشي، دونك خاصني نتفرغ واحد شويه للدراسه. ثاني حاجه، دونك كيف ما شرحت من قبل، الحوايج اللي كيموتيفيني باش انني نحط واحد الفيديو في يوتيوب هو الردود الزوينه. ملي كنتعذب على شي حاجه كنبغي انه حتى انا نلقى واحد الرد زوين. ملي كنشوف راسي انا كنعطي واحد الجهد وكندير مونتاج وكنسهر، وهذا الفيديو خصو يتصور بنهار باش يكون لك ليغاج زوين، وباش تجيكم نتوما الصوره زوينه، والصوت خصني نغوت ولا خصني فريمون يكون ثقيل ولا هادي، يعني فريمون كيطلب مني واحد المجهود، خصوصا الا كان كونتوني هادف. مثلا شي حاجه عندها علاقه بالديكوراسيون، شي حاجه عندها علاقه بلا كويزين، كنحاول دائما نصور واحد التصوير سينماتيك، زعما ماشي غير كتفرجوا صافي، لا كتفرجوا في نفس الوقت كتمتعوا نتوما كتشوفوا واحد الحاجه. يعني كنبذل مجهود ما كنلقاش رد زوين،
ما كنلقاش داكشي اللي كنت كنتسنى. صراحه هادشي كيديموتيفيني وما كيخلينيش، خلاني نبعد شويه عليكم. هذا دان كوتي. دوطخ كوتي فاش كندخل الاناليتيكس ديال لاشين ديالي كنشوف شكون الناس اللي كيتفرجوا فيا، شنو كنلقى صدمه. انا نخلي لكم انا باش تشوفوا اكثر من 94% من الناس اللي كيتفرجوا فيا ما دايرينش ليا ابوني. علاش الوغ كو الواحد ما خسر حتى شي حاجه. غدير ابوني، غادي يبقاو يوصلوك الفيديوهات اللي انت كتفرج فيهم ماشي ما كتفرج فيهم، وفي نفس الوقت انا غادي تدعمني، غادي يعني تعاوني باش حتى انايا نتموتيفا ونزيد نعطي اكثر وكثر. والله انا يعني كندير هذاك الشيء من طيب خاطري، ماشي زعما كندير على قبل باش نربح فلوس او باش نتشهر ولا كذا، ولكن كتسنى كوميم واحد الرد زوين، كتسنى واحد التفاعل يكون زوين، كتسنى الناس يتفاعلوا معك بطريقه زوينه. اشنو غتخسر الا دخلتي الفيديو تفرجتي وعجبك الكونتوني؟ يعني حيت انت كتفرج وكتعاود ثاني تدخل ثاني تفرج مره اخرى ولكن ما كديرش ابوني. علاش؟ ما فيها حتى شي حاجه. دونك بليز الا كنتو نتوما من هاد الناس اللي كيتفرجوا فيا وما كديروش، يعني كتفرجوا فيا بشكل متداول بحال هكذا وما دايرينش ابوني، دخلوا ديروا هذا ما تخسروا حتى شي حاجه. بالعكس غادي تعاونوني باش حتى انايا نتموتيفا ونزيد نصور لكم دائما وما نبقاش نغبر. كانوا هادو هما الاسباب اللي خلاوني نبقى غابره. سولتوني عليهم بزاف، دونك منهم القرايه، لا موتيفاسيون، لي زابوني. ملي كنشوف 94% راه ماشي شي حاجه اللي قليله. دونك 4% من الناس اللي كيتفرجوا فيا دائما بوحدهم هما يديروا لي ابوني، و94 اكثر من 94% ما دايرينش لي ابوني. هادشي محزن وحق الله نبكي. والله دابا حيتاش كنصور جاتني الضحكه، مي فريمون هادشي كيبكيني صراحه الله. المهم جو بونس غتكونوا فهمتوني وغادي تكونوا درتوا لي ابوني دابا، انا عارفه كنبغيكم. دوزو السؤال الثاني. Tu es très talentueuse et ton contenu est très intéressant, mais je sais pas pourquoi ما تلانساتليكش لا شين. هذه من عند ليليا. ما عرفتش ليليا، انا يلاه دابا جاوبت على هذا الشيء تقريبا، ولكن جو بونس كو الناس ما كيقلبوش على كونتوني زوين. لا بلوبار، ما كنقولش كلشي، لا بلوبار كيقلبوا على التفاهه، ما يسمى بروتين اليومي. مهم حتى انا ما عرفتش علاش الكونتوني تاعي صراحه كنحاول ندير شي حاجه زوينه، مونتاج زوين، كنحاول نوع لا ديكوراسيون، لا كويزين رابيد، لا بوتي، مي ماشي مشكل. شي نهار غادي نتلونسا ان شاء الله. ياكي كتيقي هادشي ان شاء الله، علاش لا. نبقاو متفائلين شويه. ندوزو السؤال التالي. علاش ما كديريش لينا ميتاب؟ الصراحه فكره زوينه انني ندير ميت اب، ولكن مع هادشي هذا تنقول ماشي دابا، ان شاء الله مستقبلا الا كبرنا واحد شويه، علاش لا. وحتى الا كنتو دابا انتريسي باش اننا نديرو ان ميت اب، مرحبا افيك بليزير على الراس والعين. حتى انا صراحه متشوقه باش نشوفكم المتتبعين الاوفياء بطبيعه الحال. نمشيو عند عليا صاحبتي. سي كوا طون اوبجيكتيف دون لا في؟ حاليا لوبجيكتيف ديالي اللي كنشوف هنا، يعني كنشوف غير قدامي دابا، هو انني ناخذ الماستر ديالي بشي مونسيون مزيانه ان شاء الله، بشي نقطه مزيانه ان شاء الله. وديك الساعه كاين هذا لوبجيكتيف، ولكن بطبيعه الحال ماشي دابا، هو انني نكون سيده اعمال ناجحه ان شاء الله. كل ما ان شاء الله. ميرسي علي على هاد لا كيسيون. وجدان قالت لي d'abord je te souhaite une bonne continuation ma belle. merci وجدان. بغيت نسولك على البلاصه فين درتي لي ميكرونيدلين. وي هذا السؤال صراحه كيسولوني عليه بزاف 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 بزاف. دونك البلاصه فين درت الميكرونيدلين هو واحد لو سونتر كاين في طريق المحاميد سميتو ثريا. دونك هذا لو سونتر هذا ندير مع واحد لا كولابوراسيون، جونغ الناس اللي غادي يمشيو من لابار ديالي، يعني اللي تعرفوا على هذا السونتر هذا من لابار ديالي، غادي يستافدوا من واحد الكود برومو اللي يقدر يوصل حتى 20%. دونك اللي بغى يدير لو ميكرونيدلين او لا اي حاجه اخرى يتواصل معايا باش كانسا يستافد من هذاك لوفر. بالنسبه لهم بالمناسبه هما راه ما كيديروش غير الميكرونيدلين، كيديروا لاينايلر
l'eyeliner permanent, glaçage de lèvres, microneedling, microblading, blanchiment dentaire والهيرول بين. دونك هادو كاملين كيديروهم. وكيف قلت الا تواصلتوا معايا في الانستغرام، تواصلوا معايا في الانستغرام، غنعاود نخلي لكم هنايا ونخلي لكم كذلك الرابط ديالو في صندوق الوصف. الا تواصلتوا معايا غادي نعطيكم الكود برومو باش كامسا تستافدوا من التخفيض اللي كاين. وي شنو اخر باش مات سيزار. سيزار بعدا اللي ما كيعرفوش هو الكلب ديالنا، كان كاين في لافيرم. كنا واحد المره مشينا كاملين من لافيرم ما بقيناش فيها، بقى غير العساس تمايا. كاين هما جوج تاع الكلاب، كان سيزار وبرونو. سيزار ما عرفناش شنو وقع ليه صراحه. كان هي العساس هو اللي كان تمايا، ما عرفناش واش عضاتو شي حاجه او لا كلا شي حاجه مسمومه. وهو كان فيه واحد الحاجه، هو سيكو دائما كان كيخبي الماكله، يعني كيبقى تيحفر وكيخبي الماكله. قلنا تقريبا ممكن انه يكون هذيك الماكله اللي كلا هو مخبيها، هي دارت ليه بحال هكاك. سينو ما زعما ما كانش عنده شي حاجه، ولا كان باقي صغير، يعني عمره تقريبا واحد 5 شهور. يعني برونو كبر منه وكياكلوا نفس الحاجه وعايشين في نفس البلاصه عادي، ما وقع لهم والو. ولكن اعمار بيد الله، الله يرحمه. السؤال التالي، كيفاش نفرض راسي؟ هاد السؤال هذا صراحه خاصو خبيره باش تقدر تجاوبك، ولكن حسبي انايا كيفاش تفرضي راسك هو خصك اول حاجه تثقي في راسك. وباش تثقي في راسك خصك دائما تحسني من راسك، مثلا في القرايه ديالك، في اللغه ديالك، في اللباس ديالك. وهذا الشيء هذا يعني القرايه ديالك سورتو القرايه كتلعب واحد الدور مهم. الا انت قريتي ما كتحتاجيش انك ديري شي مجهود باش تفرضي راسك، كتكوني انت عارفه راسك شنو كتسواي، دونك ما كتحتاجيش انك تبيني للناس انك انا شكون ولا لا، انت فرضه راسك براسك. حتى في الحياه العمليه، في الحياه الزوجيه، في الحياه اون جينيرال. دونك نوصيك على حاجه هي القرايه. قراي ديها في قرايتك، حسني من لي لونغ ديالك. خصك انت تكوني راضيه على راسك باش هكذا تثقي في راسك، باش هكذا تفرضي راسك في وسط المجتمع. السؤال التالي، باش كديري المونتاج وكيفاش تعلمتي ديري المونتاج؟ اول حاجه انستاليت اللوجيسيال في البيسي ديالي، من بعد حاولت هكذا غير اناليزي هكذا نشوف هكا بعينيا شنو كاين هكذا. تعلمت من راسي شي حوايج بساط. من بعد فين ما احتاجيت شي حاجه كنمشي ليوتيوب كنكتبها بالضبط. يعني بغيت كيفاش نلصق هذه مع هذه، بغيت كيفاش نضيف عنوان، بغيت كيفاش يعني شي حويجات بساط. تقدروا مثلا تدخلوا اليوتيوب وتشوفوا دي توتوريال كيفاش تفرجي كيفاش ديري مونتاج. هذه طريقه، ولكن انا بالنسبه ليا ما استعملتش هذه الطريقه هذه صداع. درت الطريقه اللي قلت لكم، هو انني بديت بداكشي اللي كنعرف. حتى كتخصني شي حاجه كنرجع ليوتيوب كنكتب العنوان ديالها باش كتكون داكشي بسيط وسهل، ما بقاش كنتفرج في التوتوريال بالسوايع هكذا. كنظن هذه الطريقه هذه غتكون اسهل. السؤال التالي، مالك شكون كان كيعاونوك في التصوير؟ كيف كتشوفوا دابا كنصور راسي براسي، كيعاوني السبور كتعاوني السبوره. وقبل كانت كتعاوني ما كوزين رانيا، اي ميس يو هي اللي كانت كتعاوني في التصوير. دابا هي ما بقاتش هنا في المغرب، مشات لباريس كتكمل لي زيتود ديالها تمايا، الله يعاونها. ودابا ولات كتعاوني ما كوزين صغيره مالك، كتصور معايا. وهي اللي سولتني هذا السؤال هذا زعما باش نقول سميتها هنايا. هانيه مالك، شكرا حيتاش كتعاونيني، شكرا حيتاش كتصوري معايا شكرا حيتاش كتعذبي معايا. جو بونس هذه اخر كيسيون. شنو اللي يخلي ماشين يوتيوب طلع شويه؟ شنو اللي يخلي لاشين يوتيوب ديالك طلع؟ صراحه انا مازال ما وصلتش لك لو نيفو باش نقدر نجاوبك على هذا السؤال، ولكن نبغي نوصلك على واحد الحاجه، هو ما تغيريش من المبادئ ديالك باش طلعي لاشين ديالك. بزاف من الناس كيديروا هذه القضيه هذه، انا جو سوي كونتر. بغات طلع لاشين كونتوني ديالي نقي زوين مرحبا، ما بغاتش تطلع ما طلعش. كنفضل انني ما طلعش هي لاشين على انه
نغير المبادئ ديالي ونصور شي حوايج اللي ما خصهمش يتصوروا ونقول شي كلام اللي ما خصوش يتقال و جو بونس راكم فهمتوني علاش كنهضر بصحابات روتيني اليومي. المهم ما عليناش. نوصيك على انه المبادئ ديالك ما يتبدلوش. حاولي ديري دي زيفور، مثلا دخلي دي جروب فيسبوك، حاولي انك تبارطاجي معاهم لي ريسيت ديالك. انا عرفت لاشين اللي سولتني على هذا السؤال. حاولي انك تشاركي معاهم لي فيديو ديالك بطريقه زوينه. حاولي انك تقنعيهم من العنوان. حاولي انك ديري دي مينياتور يكونوا انتريسونت، يعني كيجلبوا الانتباه. حاولي تبارطاجي هادشي في لي ستوري ديالك، يعني ديري لو ماكس باش تبارطاجي باش الناس يشوفوه اكثر. والا كان ان شاء الله شي كونتوني زوين نتمنى انه لاشين ديالك تطلع، وحتى لاشين ديالي ولاشين ديال بزاف الناس اللي يلاه بادين. دونك فوالا، نتمنى نكون جاوبتكم على الاسئله ديالكم. الا كان مازال عندكم شي اسئله وحدين اخرين خليهم ليا في التعليق، ونعاود نزيد اكد عليكم اذا كنتو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وضغطوا على الجرس باش تبقاو توصلوا بجميع الفيديوهات. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده قريبا، ما غاديش نتعطل عليكم ان شاء الله. كنبغيكم بزاف. باي باي.